عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ هانيين بخير، صحيحه؟ 5 5 بحال ديما. القاعده، هانتوما ال casque، راه الميطيره والميمه. فينا هي الميمه؟ فينا هي الميمه؟ فينا هي الميمه؟ ها هي الميمه. خلاص، ضربنا شي كدا 40 كيلومتر. حنا في الفيراجات، في واحد الطريق، داك الطريق اللي دزت منا داك النهاريات ديال اسني ومولاي ابراهيم وهذا. المهم، داك النهاريات درنا ال trajet مراكش تحناوت اسني ويركان، وملي كنا وصلنا لاسني كاينه واحد الدورة على اليسر، ان شاء الله هي اللي بغينا ندورو منها اليوم. ما غنمشيوش لويركان bien sûr، غادي نشوفوا ان شاء الله امليل. وانتم معنا بحال ديما. وواحد المنيطر، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوف شوف شوف. المهم، هادي طريقنا وسط الجبال داخل، وعاد غندخلو مازال بحول الله. ما تزابيوش بحال ديما، يلا معنا. واحد المنيضر، واحد المنيضر، بيكالات البيكالات البيكالات، شو الناس عايشين الحياة، بيكالات الماطر. قبيلة واحد groupe تاع les motards تا هما دازو بصحتهم ورحتهم، الله يعطيهم الصحة. ها هما غاديين في ال virage، تبارك الله عليهم، بصحتكم. يلا حنا نمشيو نكملو طريقنا. ايوا على بركة الله نكملو الطريق ان شاء الله. ها هي الجو بارد، شو كي مغيم، شوف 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 والغيام، عرفتو بارد الحال، كزيوه في الطريق. المهم، بحال ديما تشوفوا بلاننا فين غيخرجنا. حنا نتوما معنا وغتشوفوا. كانت الشميشه هي هذيك، كانت الشتيوه هي هذيك، عاد الشتيوه في هذا الجبال والموتور معاها هي شي. المهم، في يد الله، بحال ديما في يد الله. واه خالتي صدمة، يا خالتي صدمة، وخالتي صدمة، يا خالتي صدمة، قتلنا البرد. اي لا وصليت وي ما هو هذا تاني ماكشي حيدك غير دمي بيه والله زينة زينة. المهم، في الله. غادي عند الثلج امي، وحنا غادي عند الثلج. هانتوما كي قلت لكم الخوت، احنا وصلنا لاسني. هكا على اليمين راه مولاي ابراهيم، ها اسني من هنايا، ها هو القدام، ومن تما غندورو ندخلو على اليسار. ها انتم الاخوان، ها الدورة هادي بسم الله 17 كيلومتر، شي داير في البلاكه، يعني 17 كيلومتر من امليل. انا راه اول مرة نجي لهنايا امليل، ما عمرني ما جيت لها. ديما كنقول نجي نجي نجي، وعرفتوا معانا كاينه فوريكا، صافي كنقول راه زعما نفس المنظر، ولكن الحقيقة فكرة غالطه. واخا نفس زعما المنظر نفس هذا، برا كيختلفوا. ايوا المهم، اليوم عاد كتاب ان شاء الله بحول الله، والله اعلم. اليوم طاحت حنا شي شتا وجرات علينا، بانت لي الارضية شتي كي دايرة مغيسه، باينة هادو عندهم الشتا ومغيمه القضية لقدام. المهم، نشوفو plan ديالنا اللي قلت لكم فين غادي يخرج، غنخرجو على الله وان شاء الله. ربي عمر ما كيحشمنا، ديما بلاناتنا كيخرجوا زوينين وكنوجدوا مع رياصاتنا وتنخرجوا عندهم نهار زوين ان شاء الله. اليوم كذلك. وحتى الخوت، وما حنا كنقربوا واحد القضية حامضه في البرد، وقت الليل البرد، والله الا كزيت عاد داك الكز ديال يامات الشتوى، مع طاح الثلج نهار السبت في الليل. العمان. وين كاين مين غير سميت؟ سميت عباد الله. هادشي كيبان لكم القدام الجبل فيه الثلج فوق راه مع الضبابه. يا خاوية ياك هو الحد خاوية الدنيا كاع ما جاو عباد الله. عارفين الفاطمة وبنتها جاية داكشي علاش قولي الطريق. الله ما شاء الله، شي واحد المنظر قدامي لهيه هاد الجبل راه هو القدام فيه الثلج والضبابه، ولكن الطريق زوينة تبارك الله. قالت لي امي ويلي كاع ما كيكونوا الناس هنايا، قلت لها لا راه عرفونا فاطمة وبنتها جايين خذوا لهم الطريق. ويلي ويلي هنايا الطريق كتجيو منو الشعبة الماء، الماء بحال الواد. الله شكون سبحان الله العظيم. واخا راه عندهم اوريكا وهنا عندهم قاسم مشترك، الشجر الواد الجبال، ولكن كل بلاصة سبحان كاين كتلقاها مختلفة على بلاصة اخرى. تبارك الله يا خضراء. هانتوما الواد هنايا تحت شتي الواد. حنا غادي بشوية نتمنظروا مع راساتنا. الله شوفي تبارك الله. شوفوا هنايا فالحين هاد القناة فيه الحجر والفلاحه ديالهم. هانتوما المناظر في الجنب. الواد دايز حتى الشاطئ، شفتي؟ والله الا الواد حتى الشاطئ، الا هاج راه يطلع فوق هنايا. عاوتاني تا هاد البلاصة فيها الشعبة، شتي هادو هما الشعاب هاد الجهة. يا نطيحو وين نطلق التليفون يا ناري كي درنا بحال بغينا نطيحو واقيلا. ويك ويك الله تبارك الله ما شاء الله، زوين كيبني زوين فيه خضرة خضرة. شو الفرق اللي لاحظت حتى الان هنا في الطريق؟ المهم في الفيراجات ما كتلقاش البني هكا على اليمين ولا على اليسار وداكشي، ما كتلقاش بزاف بني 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 في الجناب. بالعكس ديال اوريكا بزاف كتلقى في الجناب هكا كتلقى البني بزاف، دواور دواور. ولكن المنظر ما شاء الله زوين، هادي شي جلسه زوينة الصراحة. غادي بشوية. خويا غبرتينا، يا خويا غبرتينا غبرتينا العجاجه. عندهم الشجرة ديال الكركاع بزاف، هادشي كله اللي في الجناب الكركاع وحب الملوك. الله حب الملوك، عندهم حب الملوك بزاف والكركاع واللوز تبارك الله. تبارك الله بغيتي تغول الشجر، والله الا منظر اخر زوين. ويلي على طلع داك الثلج، برا كاين علينا البرد. إمليل كتحس بيها المنطقة مهلين فيها، تبارك الله تبارك الله. شوف المناظر، شوف الجرد كاع قداش ما شاء الله. كتحس بإمليل مواليها خادمينها ومنظمة وما فيهاش بزاف العشوائية، يعني دقة كاع. شحال هاد السنين هادي في الثمانينات هذاك الشجر راه كانت واعرة، كانت كاع ما كتشوف هاد الشجر بحال هكا، ولكن اصلا خاو هذيك المنطقة بالبريد ردوها. شوف هذا المنظر ديال الشجر، وما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إفران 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 ديال الحوت هذا، تبارك الله تبارك الله.